السلام عليكم. دونك من بعد ما عرفنا في البروميير فيديو على لوبجيكتيف دو شاك تكنيك وشنو كدير ليا وشنو كنلقى واش من كل تكنيك. alors on commence maintenant par la spectrométrie de masse. دابا ندخلوا للبرانسيب نعرفوا كيفاش comment il fonctionnait. Alors la spectrométrie de masse, bien sûr l'échantillon ديالي كما قلت ديجا انكوني، دونك ما عرفت عليه والو. l'échantillon ديالي ما عرفت عليه والو، دونك بوتيتر فيه لي زيدروكاربور ان الكان ان السين ان السين ou bien fonction فيه دي فونكسيون monovalentes alcool amine éther ou bien des fonctions bivalentes, acide, ester, aldéhyde, cétone, amide, anhydride, etc. الله أعلم شنو كاين تماك. Il est inconnu. C'est bien. Donc حنا خصنا نعرفو بسبيكتر دو ماس، خصنا نعرفو شنو كاين تماك، واش عندي هذا ولا هذا ولا هذا etc. الوغ l'échantillon ديالي كاينين كيلكو كونديسيون باش نعملو لانتروداكسيون دو ليشانتيون في لاباراي ديال لا سبيكتر دو ماس. خصنا نحترمو ديك الكونديسيون ان ليشانتيون خص يكون دوغدغ ديس جو بونس شويه ماشي بزاف قليل. داكم نسحب لكم ليشانتيون، يعني كناخد واحد الكونتيتي تري فيبل وواحد لو كونديسيون اخر، لان داك ليشانتيون بيان سور سي ان كومبوزي اورغانيك ويقدر يوصل لي ليكيد غاز اكسيتيرا. خصني يكون عندي انايا فيتا فابور، دونك خصنا نحولوه ليتا فابور. سي بيان. ابخي مازال لاباراي ما غاديش ديتيكتيه ليا لاباراي، امتى غاديتيكتيه ليا لاباراي حتى ايونيزي. دونك il faut quoi? Il faut appliquer un potentiel d'ionisation pour arracher un électron. كنحيدو واحد l'électron. C'est bien. Bien sûr, le potentiel d'ionisation تقدر تلقى par impact électronique, chimique, etc. كاينين بزاف. كنيونيزي لا موليكول ليشونتيون، بيان لا موليكول اللي كاينه في ليشونتيون ديالي كنيونيزيها. فوالا كنحيد ان الكترون، دونك ان الكترون زائد ان الكترون غادي يصبح عندي دوز الكترون، وغيبقى عندي ام الكترون بلس، لان عطى لا موليكول عطى واحد الالكترون. ماتنون فاش يونيزنا لا موليكول ليشونتيون، عاد دابا يمكن لاباراي تعمل ليا دي ريبتور اللي هما لوجيك، يعني دي فراغمون، يعني تهريس، تهرس في لا موليكول وكنحصلو على دي فراغمون. وبيان سور اول فراغمون غادي نحصلو عليه هو نيت كنسميوه ليون موليكولير. هذا كنسميه ليون موليكولير ou bien ليون بارون الاب ديالهم. سي بيان، حيت لي زوتر فراغمون غادي يجيو من البارون، من ليون بارون. اش كنلاحظ؟ دونك لاحظ، شوف هذا الحجم ديالو كبير على هذا، قد ما انا غادي لا ماس كتقلال قد ما كيكون لا ماس صافي. انا شرحت عليكم بهذه باش تفهموا اكثر. الوغ اش كنلاحظ؟ بلس بوان بلس. فيت اتونسيون، كنحصلو على دي فراغمون بوزيتيف ou bien راديكال بوزيتيف. ما كنحصلوش على لاباراي السبيكتر ما كيكونوش فيه دي راديكو. فيت اتونسيون، سي لو بيرت، لي راديكو سي لو بيرت. سي بيان. كيفاش كنعملو لا ريبتور؟ بيان سور خص يكون واحد الريبتور اللي هو لوجيك، يعني une déconnexion logique comme la rétrosynthèse. Vous connaissez bien la rétrosynthèse. La rétrosynthèse, c'est-à-dire synthèse. شنو هو السانتيز؟ هي غير A plus B كيعطيني برودوي. انا خصني نعرف
من داك البرودوي بي مثلا لا موليكول مثلا خصني نعرف مناش من لي رياكتيف اللي فيها، وبالتالي بقى كنهرس فيها. اكزامبل مثلا الكول مثلا ولا الديهيد اكسيتيرا. مثلا الكول مثلا ار سي اش 2 او اش. خصني نعمل واحد لا ريبتور اللي هي لوجيك. كيوقع نفترض هذا اللي عندي هنايا، دونك كنجيو كتهرس لا موليكول كدير ليها دي ريبتور. ها واحد لي ريبتور مثلا اللي هي لوجيك اكسيتيرا، وكنحصلو على اير بوان اكسيتيرا. اكزومبل اخر لا موليكول اسبيرين مثلا ميديكامون. الا بغينا نصنعو مثلا ميديكامون، مثلا فوالا لا موليكول ديال لي ميديكامون خصنا نعرفو مثلا مناش مكونه، سكي سون لي رياكتيف ديال هاد الميديكامون اللي هو اسبيرين. جو بونس هادي هي لا ستركتور ديالو. دونك كنجي كنعمل لا ديكونيكسيون وكنهرس لا ريبتور دي ليزون، وكنحصل على دي فراغمون كوم سا. ومن خلال هاد لي فراغمون اللي نحصل عليهم كنعرف شنو عندي مناش مكونه لا موليكول. وبالنسبه لهنايا من خلال لي فراغمون كنعرف كنستنتج لا موليكول اللي عندي في ليشونتيون ديالي. سي بيان. الوغ لورديناتور اللي لي افيك لاباراي كنحصل على واحد لو سبيكتر اللي هو لابوندونس relative en fonction de m sur e. ديجا قلناها كيفاش كنحصلوا على لا ماس مولير، كيفاش نقدروا نعرفوا لا ماس مولير. قلت لكم بالكالكول ديال ام سور او و بيان ام سور زد، راه عندها واحد العلاقه. دونك سي با لا بين نديروها سينون سيرو بحثوا عليها. ام سور او كنلقاو هاد الفالور بالفالور ديال ام سور او لو بروميير كبير. دونك سي دو لا ماس دو ليون موليكولير، لا موليكول اللي عندي في ليشونتيون هنايا. سي بيان. ابخي ها لي فراغمون، ها اكس بوين بلس مثلا لي فراغمون اكسيتيرا. دونك دي فراغمون كنحصل على دي فراغمون، ومن خلال هاد لي فراغمون نقدروا نستنتجوا لا موليكول. غير كان كيكون عندي واحد الفراغمون بلو ستابل ايكيفالون 100% توجور 100%، لابوندونس ريلاتيف 100%. هذا كنسميوه لو بيك دو باز. لو بيك دو باز سي بيان، لو بيك دو باز. وكل فونكسيون راه غادي نشوفو كل الكول بريمير الكول سيكوندير تيرسيير كل واحد راه عنده لو بيك دو باز ديالو سبيسيفيك. سي بيان. ليون موليكولير و بيان ليون بارون هو اللي قلت لكم هو اللي كيظهر عندي وغتكون عنده لا ماس كبيره. دونك هاد لابارتي من ليون موليكولير وحنا نازلين هادو سو سون دي فراغمون، هادي لا بارتي ديال لي فراغمون. من ليون موليكولير وحنا طالعين هذا سي لا بارتي ديال لي زيزوتوب، لان يقدر يظهروا عندي دي زيزوتوب هنايا دي زوتر بيك هنايا. سي دي يعني ام بوين بلس 1 1 بوين بلس 2 بلس 4 بلس 6 اكسيتيرا. سي لا بارتي ديال لي زيزوتوب. مثلا لو كلور 15 le chlore 35, le chlore 37, etc.